الف مبروك جمهور برشلونة على لقب الدوري، و hard luck النه. معروفة من البدايه، المكتوب من عنوانه. حاولنا نحفز انفسنا ونقنع نفسنا بان نقدر نفوز. الواقع اليم والواقع مر بسبب انشيلوتي، بسبب بعض اللاعبين، بسبب الادارة ايضا، هم عليها عتب الاداره. شوفوا، انا بحياتي ما شايف فريق يهاجم وعنده نجاعة هجومية مثل برشلونة فليك 2025. لا، مستحيل. واحد قل لي برشلونة 2009، اقول لك برشلونة 2009 ما يقدر يصنع لك 20 30 فرصة بالمباراة، مستحيل. كنجاعة هجومية وكصناعة فرص أنا بحياتي ما شايف. لا تقل لي برشلونة 2011، لا تقل لي ريال مدريد 2017، ولا تقل لي بايرن ميونخ بقيادة فليك 2020، لا مستحيل. مشكلة برشلونة الوحيدة هي الدفاع. يعني ليش برشلونة دائما مبارياتها ممتعة؟ دفاعها تعبان، يستقبلون اهداف وعندهم القدرة الهجومية، لو خسرانين 4 يسجلون 5. لا مستحيل، مستحيل، فريق مرعب. قول شكرا انتر ميلان، انقذتونا وطلعتوهم من الابطال، لان على هذا المستوى وبرشلونة يتوج بدوري الابطال يعني معناها شنو؟ مفك النحس، واذا مفك النحس يا ويل اوروبا. الحمد لله والشكر، برشلونة طلعت من دوري الابطال.